سلام دعني هبلنا خبركم تخاطاتلتي لسان تقارو زيناتنا يزعلت حيزنا مسئينا لنا فلماكن عند يرستاتهم بلصقنا بعفار مجمار سيعيبو إيرترا هسوس أواج كمز أواجت تحبيرا أب معراب تقراي زركب سراويت تقراي هسوس أواعيت كمز قبران أو حدقا كمز الله انتا قليت جوار محمد بلصقنا أول على الحزب تقراي داق ما يكونات يجمر كمز الله فليت شعبيان حق زيات كمز الله تحبير وسان حوحات سرعات بلصقنا كمزج أنا آتا قليت زبلون قالتنا لونا حجد ما نظر زرام فلماكن channelنا سبسكرايب مدلواتنا دما لايك شيرن بمقار بيتساب يخونو سناي مكتتان أب معراب تقراي زركب سراويت تقراي هسوس أوعيت كم زجبران أب حدقا كم زلون تحبير بلصقنا أورومان أبي أحمد سراويت تقراي بقنخا السلف كابل علي إرترا والتدراو سقوم تموسادن سرعة والقمل إساياس أفورك كاب سلطان بمألاي ودا عصب نموساد زنبرم تلميك عوات كم زيك علي فلان أتتلمز فشل دمان شعبية على الحزب تقراي جونوسايد تفتس أماقام مرح تقراي قندحر حجي أب مونغو حزب تقراي حزب إرتران دم فساسي أكد زبل تارير مرقص بمحازم كم زخونا زرخونا يحبري تيرد أبي أحمد بلصقنا أورومان شعبية تطاينكا نحوحات مدفع بدحري دما سراويت تقراي تطاينكا شعبية مدفعان إيرترا مقوصصارن زبل حلم تقراي بقطباب بمدخامو بزتوسن منقد كمستعوت زفلط እኳ እንተኾነ ዘርኤሲም ዝኾነ ህዝብታት ማለት እውን ኤርትራ ትግራይ አምሓራን ንምብትታን ዓላማ ሒዙ ዝተልዓለ ብልጽግና ኦሮሞ ድሕሪ ሕጂ እቲ እኩይ ተልሞ መሊሱ ንበዓሉ ካጥፋዋ ከም ዝኽእል ተገሊጹ በዘይ ዝተናደዱ መራሕቲ ብልጽግና ኦሮሞ ሕጂ እውን ኣብ ልዕሊ ትግራይን ኤርትራን ጦርነት ምኽፋት ኢሎም ከም ዝወሰነ መድላዋቱ ከም ዝወደአን ተፈሊጡ ብልጽግና ኦሮሞ ቀደም ክብል ሻዕብያ ኣብ ጎኑ ኣሰሊፉ እኳ ንትግራይ ከሸንፍ ዘይከኣል حج شعبيان تقراين بحد أو زتسلفلون كشنف إيو تبهايلو تسميت انت زي تقبر لكم أو على تقراين إيرتران أورنت كفيتو تقراين صغريات كالات معناون اتهاب العليو تلعيل زلو حيال تقوام حزبي أجندوك غير مكبارن زعلا ما كم زخونة تحبيرو إذا كم زيلون هالو بلصقنا أوروما بمعراو تقرايون سراويتي إتو كم زلون أبل علي سراويت تقراي متقعتي في السن كم زلون تحبير حج استرخب حبريتا كم زحبرو أب كبابا زأت زلو سراويت تقراي منقصة تقراي تأزاز كم زحاتة تفليت أب معراب تقراي عريدام زان حسن فين حيلتاتا محرابة منقصة سراويت تقراي كبيت شنقات سلازاتو بزحات عدكم نادبري كم زحادا منزفلت إيه أزاز تعذب سراويت بلصقنا أوروما أب معراب تقراي توسخت حيلتاتي إتو كم زلو تفليت سلازد ما جنرال ودو وردانتي كوناتات زمت أن مدلوات كجبرن وسانتات كم محلالفن مد أنقاطات الناتو هابو كم زركبو تقليتو جوار محمد بلصقنا بالعلى حزب تقراي داق ماي كيناتي جمر كم زلو فليط ابز حجوان بسب مويا طعنا استجمر عمص دموز بممهران وانت تنخيرو كم زقال سلام زفلطي سب مويا طعنا ايثيوبيا بعلنا منباراي كالنا بزبل اب العلم محدار بلصقنا اورومو كبيد عمص يكايدو كم زلو زفلطن تخون ابي احمد ون نتن وانا متحابرتنا ጨዋያም كم زركب تفليط ازم سب مويا طعنا حتى ام تخكل كون تخونه بابي احمد زمرح بلصقنا كن حتى ام كاب مملاس مليونات دولار نفسسن درونن أصوات نيجز كم زلنا تصبصب يركب بتماساسال منقدي عمول إثيوبيا زركبوا ممهران نون تمرتت أو كبل بمقبار أمينا منبار أين خلن بمبال أخيباتات يكايدو كم زلوا تفليت أبي أحمد النسوز مرحزر عاد بلصقنا كان حزب إثيوبيا بتأميتنا موتن هلوان خالد أورنت أب مدلو كم زركبوا لا تصبصب يركب وأن على ما بلصقنا أورومو تقراينا محران مدخام زلزخون أو على محرات أورنتنا كياد زركب انتخون تقراين مدخام دما كل تتلمتات تقبروا كم زقبرات حبيرو قداماي تلمان صار تسفا تقراي زقالو حيلتات عفار بمسرات رايا كقصاصرمو تقراي بحد مدماي كتنبر زعلمن تخون اتخال اي تلمد مانا بتقراي زقات شقاط بمعصاو حزب تقراي بطميت مستداخم تقراي بمسلاني 4 كيلو ممحدار كم زخونه تفليط سلازل ما بلصقنا اوروم حرا مريت يلو ابز سيمو مريت عفاران صار تقراي حيلتات الناس سلطنه كم زركب زفلت انتخون ناب تقراي زقات شقاط وين بخلت انفتات عصيوا كم زركب نمفلاط تخايلو بلصقنا اوروما تقراي أمحران إيرتران أفريسكا ودب زواننا تعبي أوروميا من مسرات زبل تلميحيزوم يقعزو كوان تحلو تقراي أمحران إيرتران حبيرام كي يتأفقتو وديبهم عرسا مكالهال كجبرو كم زقبا مهرات ترقاقا ممت أنقاطاتات انها وكم زركبون دا تقلت سيركا إذا كم زيلون هالو حج استرخبا سبر زينا كم زحبرو أبي أحمد عبد على تقراين إيرتران كويناس من الجمار مدلوات يقبر كم زلو جوار محمد بمحبراوي مرخب قص ملخته كم زم حلال فتحبير جوار محمد وسيحو أبي أحمد وعلى بريتوريا تكبر وكاب مكبار أو على حزب تقراي داق مايت أورنت مجمار موسانو تخكل كم زي كونن مليسوك حاسب له كم زي قبان قليل سؤال
ማሕበራውን ቁጠባውን ጸገማት ሰብ ሞያ ጥዕና ትግራይ ንምፍታሕ ጭቡጥ ናይ ተኸለል ዓቕሚ ብምግንዛብ ዝከኣል ኩሉ ክስራሕ ከም ዝኾነ ተሓቢሩ ሰብ ሞያ ጥዕና ትግራይ ዘለዎም ማሕበራውን ቁጠባውን ጸገማት ክፍትሐሎም ንቢሮ ጥዕናን ግዝያዊ ምምሕዳር ትግራይ ሕቶታት እናቕረቦ ምጽምሓም ይፍለጥ ንሕቶን ጠለብን ሰብ ሞያ ጥዕና ትግራይ ንምፍታሕ ድማ ፈለማ ብመሪሕነት ፕሬዚዳንት ግዝያዊ ምምሕዳር ትግራይ ብ5 ጉንቦት 2017 ዓ.ም ካብ 9 ማሕበራት ሰብ ሞያ ጥዕና ትግራይ ምስ ዝተወከሉ ኣካላትን ዝምልከቶም ሓለፍቲ ቢሮን ኣብ ዝተረኸብሉ ዝርዝር መየየጥ ተኻይድ እዩ ፕሬዚዳንት ግዝያዊ ምምሕዳር ትግራይ ብዝሃብዎ ኣንፈት መሰረት ከዓ ካብ ዝምልከቶም ኣብያተ ዕዮ ዝተወከሉ ምክትል ሓለፍትን ላዕለዎት ክኢላታትን ከምኡ'ውን ካብ ኩሎም ማሕበራት ሰብ ሞያ ጥዕና ትግራይ ሓደ በመወካል ኮሚቴ ብምጥያሽ ምስ ናይ ከለልና ጭቡጥ ዓቕምን ኩነታትን ኣዛሚዶም ን4 ተኸታተልቲ መዓልትታት ኣብቶም ዝቐረቡ ሕቶታትን መፍትሒ ሓሳባትን ብዕምቆት ምክክር ብምክያድ ናይ ውሳነ ሓሳብ ብጽሑፍ ከቕርቡ ተገይሩ እዩ በዚ መሰረት እቲ ኮሚቴ ፕሬዚዳንት ግዝያዊ ምምሕዳር ትግራይን ሓለፍቲ ዝምልከቶም ኣብያተ ዕዮን ኣብ ዝተረኸብሉ ነቲ ናይ መፍትሒ ሓሳባት ብዝርዝር ከቕርብን ክርድኣን ዝተገበረ ኮይኑ ኣብ ዝተደረኸ ሰፊሕ መየይጥን ምርድዳእን ዝተገበረ ድማ እቲ ዝቐረበ ውሳነ ሓሳብ ተቐባልነት ረኺቡ እዩ በዚ መሰረት ትማሊ 22 ጉንቦት 2017 ዓ.ም ብመሪሕነት ክቡር ፕሬዚዳንት ግዝያዊ ምምሕዳር ትግራይ ኩሎም ዝምልከቶም ሓለፍቲ ቢሮን ተወከልቲ ኩሎም ማሕበራት ሰብ ሞያ ጥዕና ትግራይ ኣብ ዝተረኸብሉ ሰፊሕ መዛዘም መየይጥ ዝተኻየደ ኮይኑ ኣብቶም ዝቐረቡ ናይ መፍትሒ ሓሳባት ዳርጋ ኣብ ዝበዝሑ ኣብ ምሉእ ምርድዳእ ዝተበጽሐ እንትኸውን ኣብ ሓደ ክልተ ዛዕባታት ግን ንቕድሚት ካልኦት ዝሕሹ ናይ መፍትሒ ሓሳባት እንትቐርቡ ደጊምካ ምርኣይ ከም ዝከኣል ኣብ ሓበራዊ ስምምዕነት ተበጺሑ ኣላ ሰብ ሞያ ጥዕና ትግራይ ዘለዎም ጸገማት ተሰኪሞም ንህዝቦምን ዓዶምን ከህብዎን ዝጸንሑን ዘለዉ ግልጋሎት ግዝያዊ ምምሕዳር ትግራይ ዘለዎ ክብርን ኣዳንና ገለጸ ኣብ ዩኒቨርሲቲ ሆስፒታላትን ኣብ ሓደ ሓፈሻዊ ሆስፒታልን ዝተረኣየ ስራሕ ደው ናይ ምባል ተርእዮ ግን ነቲ ኣብ ሕሳብ ዝርከብ ህዝብና መሊሱ ዝጎድእ ኣብ ርእሲ ምዃኑ ነቶም ዝቐረቡ ሕቶታት ንምምላስ እውን ኣወንታዊ ኣበርክቶ ዘይገብር ምዃኑ ኣብ ምርድዳእ ተበጺሑ እዩ ግዝያዊ ምምሕዳር ሕቶታት ሰብ ሞያ ጥዕና ትግራይ ፍሉይ ቆላሕታ ብምሃብን ተደጋጋሚ ዘተ ብምክያድን ዝቐመጡ ናይ መፍትሒ ሓሳባት ብዝምልከቶም ኣብያተ ዕዮ ክፍጸም ናይ ስራሕ መምርሒ ዝተዋሃበ ኮይኑ ከይዲ ኣፈጻጽማ እዚ ውሳነ ሓሳብ ዝከታተል ሓደ ጉጅለ ከዓ ንኽጠያይሽ ተወሲኑ ከም ዘሎ ቤት ጽሕፈት ፕሬዚዳንት ግዝያዊ ምምሕዳር ትግራይ ገሊጹ ዜናታት ናይ ዝዕለት ንዚኦም ይመስሉ ነይሮም ስለምክትታልኩም ነመስግን ሰላም